السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الحصة إن شاء الله غنشوفوا الخاصية الأولى من خاصيات الترتيب والعمليات. إذا الخاصية الأولى عندنا أ وبوسي أعداد حقيقية، إذا كان أ أصغر من ب فإن أ زائد سي أصغر من ب زائد سي. يعني إذا كانت عندنا واحد العدد أصغر من ب فلضفنا نفس العدد كما بغي يكون العدد موجب أو سالب الطرفين المتفاوتة فإن الترتيب لا يتغير. إذا كان مثلا عندنا 3 صغر من 5 فنضيف أي عدد للطرفين المتفاوتة، نضيف مثلا 10 فغتبقى دائما أصغر من 5 زائد 10، إذا 13 أصغر من 15. نضيف مثلا عدد سالب اللي هو ناقص مثلا 3 زائد 3 أصغر من 5 زائد ناقص 3، إذا ضفنا ناقص 3 للطرفين المتفاوتة، إذا دائما الترتيب لا يتغير، 0 أصغر من 5 ناقص 3 هي 2، إذا دائما العلاقة تبقى صحيحة. في الشق الثاني من الخاصية، إذا كان أ زائد سي أصغر من ب زائد سي فإن أ أصغر من ب. هنا تندير العكس ديال الخاصية الأولى ولا ديال التعبير الأول. يعني إذا كان عندنا مثلا أ زائد سي أصغر من ب زائد سي فراها أ أصغر من ب. نعطيو شي مثال، إلا كانت عندنا مثلا 15 أصغر من 20، هاد 15 راه هي مكتوبة على شكل 5 زائد 10 أصغر من 5 زائد 15، إذن هنا 10 راها أصغر من 15. إذا نحاولوا ناخذ أمثلة تطبيقية باش يمكننا نضبطوا مزيان هاد الخاصية هذه. إذا نبدأ بالمثال واحد، قارن كل من العددين الآتيين. إذا عندنا 4 ناقص 2 جذر 11 وعندنا 4 زائد 3 جذر 5. إذا إلا شلنا في العددين فشنو غادي نلقى؟ نلقى بأن واحد العدد عندنا كيتعاود. إذن هنا يكفي مقارنة العدد اللي بقالي، أي اللي هو ناقص 2 جذر 11 وزائد 3 جذر 5. إذا لدينا، حنا كنعرفوا بأن أي عدد سالب هو أصغر من جميع الأعداد الموجبة. إذا ناقص 2 جذر 11 أصغر من أو تساوي 3 جذر 5، هذه علاقة دائما صحيحة. إذا نضيف العدد 4 إلى طرفي المتفاوتة، إذا 4 زائد ناقص 2 جذر 11 أصغر من 3 جذر 5 زائد 4. إذا ضفنا 4 لطرفي المتفاوتة، إذا وبذلك نكون قد قارنا بين العددين. إذا 4 ناقص 2 جذر 11 أصغر من 3 جذر 5 زائد 4. نمر الآن للمثال الموالي، نعتبر x عددا حقيقيا بحيث x أصغر من 3، قارن العددين ناقص 2 و x ناقص 5. إذا حسب المعطيات لدينا x أصغر من 3، إذا يمكن أن نضيف أي عدد إلى طرفي المتفاوتة بدون أن يتغير الترتيب. إذا هنا في المثال كيبان لي x ناقص 5، إذا ناقص 5، إذا ممكن نضيف ناقص 5 للطرفين المتفاوتة، إذا x زائد ناقص 5 أي x ناقص 5 أصغر من 3 ناقص 5، إذا x ناقص 5، 3 ناقص 5 تعطينا ناقص 2، إذا x ناقص 5 أصغر من ناقص 2.